اش تعلمت من الحبس يا خويا؟ جاوبني. تعلمت شيء. عديت 9 سنين في الحبس، شنو اللي تعلمت؟ تعلمت شيء سي علي. ايش تعلمت؟ شيء ما تعلمت. كيفت زطله في الحبس ولا ما تكيفتش؟ جاوب. لا، دخان سي علي. لا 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 لا. دخان ولا سي علي. اصحابك كيفوا زطله ولا ما تكيفوش؟ جاوبني. يا سي علي، انا شاد بلاصتي سي علي. اسمعني اسمعني اسمعني، ما شوف. يا سي علي. مانيش نذم لا في مؤسسة السجون، انا نحكي في واقع. في الحبس فما زطله ولا ما فماش؟ فما سي علي، فما. انا ما ريت سي علي. حق نتاع ربي ما ريتش انا سي علي. انت ما شفتش؟ شفت سي علي. ما شفت حتى واحد عنده سيجارة وزطله؟ لا، ما شفت سي علي. لا مرهوجه لا زطله لا شيء. يا ربي خلص بحالهم سي علي. تو انا نقول لك شفت، انت تقول لي يا ربي خلص وعالم. انت خايف من شنو؟ انت خايف؟ مش خايف سي علي، مش خايف. قلت لك فما زطله في الحبس ولا؟ جاوبني. انا جاوبتك سي علي. ما فماش. ما فماش، ما ريتش انا. مرهوجه فما ولا ما فماش؟ فما مرهوجه. شنو المرهوجه؟ حرام، مش فما ولا ما فماش؟ مرهوجه. اترهوجنا نسكت. voilà هاوش علمنا من الحبس. ملي خرجت من الحبس لقيتش خدمة. لا سي علي. تعلمت الصنعة في الحبس. نطلع في مضمون عندي 3 شهور تو. ايوه. اي يا نصلحوا في الحبس يا ما صلحوش.